هاي يا شلة، معاكم دفوفي فرح في حلقة جديدة. عدنا إليكم بعد العيد، وإن شاء الله تكونوا قضيتوا وقت حلو يعني في العيد مع حبايبكم. والكلام اللي أنا حقوله من دحين من دلوقت مش هعيد وازيد فيه تاني، لأن أنا فضلت أعيد في الكلام وازيد في الكلام ده ما يقارب أكتر من 20 سنة يعني. فاللي هيسأل تاني نفس الموضوع ده أنا مش هرد عليه. المهم الفيديو ده موجه لكل اللي بيتابعوني بفضول وبيسألوني أسئلة كتيرة، وللناس القديمة اللي قبل ما فتحت القناة أصلا، هي اللي عندها الفضول إنها تعرف يعني أنا منين وجيت منين ومش عارف إيه. فيا حشريين يا حلوين، انا جهزت لكم الفيديو ده عشان اقول لكم بالضبط انا من مين. يعني انتوا عارفين الشغل اللي عليكم: لايك، سبسكرايب and share. كان يا مكان في قديم الزمان جدي محمود الله يرحمه من منطقة جوجرات بالهند، كان بيسافر على ظهر الجمال عشان يؤدي فريضة الحج مع أهله في السعودية، من الهند إلى السعودية على الجمال. فأنتوا يعني احسبوا متى ده كان الكلام ده. وبعد ما الشاب محمود صار شاب كبير ومقتدر وبدأ في التجارة في جدة في المنطقة الغربية بالسعودية من أسرة سوبيدار. أسرة سوبيدار ده سوبيدار في الواقع مش هو اسم الأسرة، ولكن هو رتبة عليا في الجيش الهندي. الرتبة دي يعني تم تشريف عائلتنا بيها، اللي هو جد محمود اللي هو أمير سوبيدار ده احتل رتبة عالية في الجيش كقائد، وحتى اتسمى شارع في منطقة جوجرات باسم عائلة السوبيدار. عشان كده أنا اسمي فرح سوبيدار. وفي الأيام الزمان دي كان يعني ما كانش في واتس ولا انستغرام ولا الفيسبوك ولا الكلام ده. فراح صهر الشاب محمود المستقبل يعني لما شاف محمود وشاف أخلاقه وشاف يعني حالته ووضعه وزي كده، أعجب فيه وقال لا، ده عريس لقطة ما يفوتش من إيدينا، ده ناخده لبنتنا. وحصل بكده اللي هو الارينجد ماريج، أو اللي هو الزواج التقليدي ما بين محمود وزينب الله يرحمهم. وبعد كده أصبحت الأسرة اللي هي من أصول هندية وأسرة من أصول مصرية من سوهاج بالتحديد، أصبحت مستقرة في السعودية كأسرة سعودية. ومرت الأيام والسنين، وصار عند محمود وزينب صار عندهم ما شاء الله أولاد، ومن بينهم الدكتور الحليوة اللي كان بيشتغل ليل ونهار في المستشفى في الثمانينيات علشان يقووا اقتصاد البلد اللي هي اسمها كوريا الجنوبية. فتم إرسال عدد كبير من العمال والممرضات الكوريين والكوريات إلى خارج البلد. فحصلت المصادفة إن ماما كانت شابة صغيرة كده طائشة مش طائشة ولكن يعني عندها شغف بالحياة، وكانت حابة تتعلم تروح تسافر توصل فرنسا علشان تتعلم الفنون الرسم. فقالت يعني أنا أروح أحوش لي قرشين في السعودية كممرضة، وبعد كده أنطلق عشان أكمل دراستي في الفن في فرنسا. ولكن بعد ما حصل حب منيل من أول نظرة ويعني صادف إن المستشفى اللي فيها الدكتور الهندي المصري السعودي والممرضة الكورية اللي حابة تروح تدرس فن، الموضوع قلب جد، بقى رسميات، بقى زواج، بقى خلفوا مين
فرح ومين أخوها أيمن، وتوتة توتة خلصت الحدوتة. وبكده يعني مغزى الموضوع ان للأسف الشديد انتهت قصة الكفاح حتى نصل لدراسة الفنون في فرنسا بالفشل الذريع، وأثمرت عن فرح وأيمن اللي هم الأخين الكوريين الهنديين المصريين السعوديين. واي حد يقول غير كده، اي حد يتفلسف ويقول لا بس انت مش باين عليكي ومش واضح عليكي، يا بنت انا بتكلم قدامك، انا بتكلم قدامك، الموضوع حقيقي مش دبلجة هنا بتجريها ولا لا، الدبلجة اللي هو ده مش ترجمة هنا بتجريها ولا. فانا كنت حابة يعني اتكلم في الموضوع ده من فترة طويلة، بس مش عارفة ازاي يعني اشرح لكم وافسفس لكم التفاصيل. انا درست طول حياتي، مش طول حياتي يعني معلش، من اول ما اتولدت لغاية الجامعة، خلصت جامعة في السعودية. بعد كده جيت هنا كوريا علشان اكمل الماجستير. انا لا بلخبط في الكلام ولا بلخبط باللهجات، ممكن بلخبط في اللهجات بمزاج، بس بمزاجي هو يعني مش لخبطة ان انا يعني ايه عندي ضعف في اللغة مثلا ولا بتاع، لا الحمد لله. عربي وانجليزي وكوري متمكنة تمكن كده لقطة. تعالوا اسألوني أي حاجة في اللغة. وتوتة توتة خلصت الحدوتة. أتمنى يكون عجبكم الفيديو القصير التعريفي ده اللي أنا مش هرجع واتكلم فيه تاني أبدا في حياتي أبدا، إلا يعني لو حد تاني في الشارع سألني كده هقول له يعني وقتها ومالك أنت، والسلام عليكم. وعيد مبارك مؤخرا. باي.